السلام عليكم حبيباتي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحه جيده. اليوم عندنا هاد الكليان هادي، انتم كتشوفوا شعرها فيه بزاف د الالوان، تقريبا شي 3 د الالوان اللي غاسين كيطلعوا الماغون مفتوح واشقر بقيه ديال لي ميش، تقريبا شي 4 د الالوان. المهم بغات لون اوروبي، بغات اشقر فاتح ويكون لون موحد. فاذا اول حاجه كنديروها هي كنديكابو لها شعرها برودوي اللي شفتو ديال لوريال بلاتيفيز و لي زوكسيدون. المهم ضروري يكون ملي تبغيو ديروا ديكاباج يكون برودوي مزيان باش ما كيضرناش الشعر ديالنا. فهنا استعملت لها الاوكسيدون 30 وخلطته بشويه ديال 20. ما بغيتش ندير لها 40 باش ما يجيش مجهد على شعرها. كنديرو فوليوم 30 كذلك، كنميلونجيو كلشي. وكندير لها السوان ديال اولابليكس باش كيحافظ لنا على الشعر في الوقيته ديال تفتيح الشعر. وكنديرو لها كذلك حتى السوان ديال الشعر، كنديروه في البرودوي ديال ديكاباج باش كيحافظ لنا على الزغبه ديال الشعر كي كتشوفوا معايا. وكنميلونجيوه مزيان مع البرودوي ديالنا اللي درنا. صافي وكنقسموا الشعر على جوج وكنبداو من الاسفل وحنا طالعين خصله بخصله. كتحاولوا ما كتقيسوش الجلده ديال الشعر، كتخليوه 1 سنتيم شويه وعاد كتبداو تصبغوا. المهم من الاحسن الجلده ديال الشعر ما نقيسوهاش، وكنبداو نصبغوا من الجذور حتى الاطراف وكندمجوا مزيان. صافي وكي قلت لكم بعد 40 حتى 50 دقيقه كنحصلوا على هذا اللون، هذا لون البنانه. صافي وكنغسلوا لها في لابيط، كنغسلوا لها شعرها من البرودوي مزيان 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 مزيان. من بعد ما كنغسلوا لها شعرها كنشفوه 80 حتى 90 درجه باش كنبداو نبريباريو لا كولوراسيون اللي غنديروا لها فوق هذا اللون. كناخذوا النمره 12 على 0 12.0. كندير لها عبوه كامله تقريبا. المهم على حسب الشعر، الا كان الشعر طويل راه كديروا حتى 2 عبوات، كان ما طويلش بزاف على حسب المهم الطول والكثافه الشعر. انا في هذا اللوكا هذا كندير لها عبوه كامله تقريبا. وكناخذ عاوتاني خليكم معايا، كناخذ هاد الكولوراسيون 0 على 0 او 0.0 مقوي التفتيح، مقوي تفتيحي الارجنتي يعني عالي. كندير لها ربع عبوه فقط يعني باش كنساعد التفتيح. كندير ربع عبوه ومن بعد كناخذ مصححات. غنستخدم مصحح الاخضر، غندير منه نقطه او 1 سنتيم مصحح الاخضر. وكندير عاوتاني هانتوما المصحح الاخضر هذا نقطه قد حبه الحمص. كندير المصحح الازرق. هاد المصححات يعني كيساعدوا على ضد داك اللون الغير مرغوب فيه، الاورانج البرتقالي والاصفر الاحمر، الوان اللي كتنعكس لنا في الشعر. هاد المصححات كيزولوهم
وكناخذ حتى المصحح البنفسجي، يعني استعملت في هاد الحاله غتدهن المصححات. كل مصحح كندير منه 1 سنتيم او نقطه صغيره. المهم سمحوا لي الا كنهضر، راني شويه عيانه مريضه شويه، شكوى الله، دعيو معايا. وصافي وكنميلونجي كلشي. شوفوا البنات انا ميلونجيت قبل ما ندير الاوكسيدون. هاد الطريقه كنوريها للمبتدئات باش لان ملي كيكونوا المصححات وجوج ديال لي كولوراسيون راه خصني تمولونجا مزيان باش ملي كنجيو نطاليو في الشعر ما كيجيولناش ضريبات كل لون في ضربه. فكنميلونجيو مزيان مع المصححات. وما كنساوش ليغون ديالنا كما كتشوفوا انا كندير ليغون، ضروري ما تستعملوا الليغون. ومن بعد ما نخلط مزيان عاد كناخذ الاوكسيدون. هانتو كتشوفوا معايا خديت شويه من 30 وانا شويه من 30 وغناخذ كذلك 40 ناخذ منه اكثر باش كيساعدني على التفتيح السريع. يعني كتشوفوا معايا ناخذ عاوتاني 40 فوليوم 40 اوكسيدون او الحليب كل واحد شنو كيقول ليه. المهم كنديرو كنخلط عاوتاني كندمج، كتكون الصباغه ديجا دمجات لي فكيجيني من بعد الدمج سهل. وكندمج مزيان. وصافي كنبدا كنقسم الشعر على جوج. انا ديما كنقسمو على جوج كل واحد بطريقته. وكنبدا كنصبغ بنفس الطريقه. راه ديجا كنت درت لكم فيديو قبل على طريقه الصباغه لا بالنسبه لي غاسين ولا بالنسبه للشعر كامل. دونك كنبدا من الاسفل خصله من لي غاسين حتى لي بوينت مع الدمج الجيد. صافي من بعد كنملاكسي مزيان مور ما كنسالي كنملاكسي بهذه الطريقه هذه من لي غاسين حتى الاطراف. وكنخلي هاد الصباغه من 40 حتى 50 دقيقه معينك ميزانك. انا هنا كنت خليتها لها بحال هكا 45 دقيقه. صافي ملي كدوز ديك المده ديال البوز ديال الصباغه كنجيبوا السيده لافطيط. وانتم شوفوا اللون ما راه فازق ومازال ما منشف ما والو، يعني باين طالع. ملي كيكون الشعر فازق راه ما كيبانش اللون الحقيقي حتى كيتغسل مزيان وكيتنشف وكنعطيو الحراره السيشوار عاد كيعطي اللون اللي طلع. صافي كنغسلوه وكنوصلوا للمرحله الاخيره اللي هي الغانساج. انتم شوفوا الميلونج ديال الغانساج شنو غندير فيه هنا. كناخذ الاوكسيدون 40 كناخذ شويه وكناخذ هاد الصباغه هذه ارجونتي اولا الفضي. كندير منها غير ربع اولا ما كاملش الربع. وكناخذ شامبون سيلفر معروف شامبون سيلفر الازرق او البنفسجي كناخذ باش كندير الغانساج. بطبيعه الحال هنا الشعر كيكون فازق. وكناخذ كذلك المصحح الازرق كندير منه نقطه او 1 سنتيم. صافي وكندمج مزيان. ضروري من الدمج الجيد. ولا
بان لنا ثقيل كنزيد واحد شويه اوكسيدون. المهم كيكون هنا الشعر كما قلت لكم كيكون فازق، وكنبدا نيطالي على الشعر. وهذا الميلونج ما كيشدناش الوقت، هذا الغانساج كيبقى من 10 حتى ل 15 دقيقه على الاكثر. انا هنا خليته غير 10 دقائق، وباش كيساعدكم انه يطلع دغيا باش ما كتعطلوش فيه. نتوما كتخدموه ونتوما كتدمجوا كتميلونجيو بيديكم. بطبيعه الحال تكونوا دايرين ليغون، انا راه ما دايرش ليغون، نسيتهم واصلا ما بقيتش كنحس يدي ولفوا بهاد لي برودوي. ملي كنصحكم ضروري ديروا ليغون، انا ما سديوش عليا هنا، ما خدمت بلا بيهم. صافي وكنبداو ندمجو مور ما كدوز ديك القصماين. هانتوما كتشوفوا كندمجو مور ما كدوز ديك القصماين صافي كيكون اللون طلع وتصفى لنا اللون. هانتوما شفتوا صافي كنغسلوه بالشامبوان والماء. صافي هذه هي النتيجه كي كتشوفوا معايا. وما تنساوش تابوناو معايا وتخليو لي جيم باش نبارطاجي معكم كاع سير المهنه كل ما يخص الحلاقه والتجميل والفلوغات الى خرجت شي فلوغ. وكنشكركم على المشاهده وشكرا بزاف بزاف بزاف، والله يخطيكم وتهلاو بسلامه عليكم. صحه يلا اختك الحلوه ديالي فاتي تبارك الله عليك، جاك زويون دياتك الحلوه ديالي. يلا اختك بصحتك وراحتك.